قصيدة بعنوان قرضاوي. يا شيخ قرضاوي، يا مفتي البلاوي، يا بايع ضميرك لدولة أميرك، في يوم القيامة ما يقدر يجيرك، لسانك حصانك أهنته فهانك، وعقلك ميزانك خنته فخانك، يا خايم بلادك يا خارب الزمن، أسأت الإمامة وهنت العمى، تستدعي لينا ديابة وكلاب، ونجح وتدخلوا من كل باب، وتدعي عليهم بكل الأسامي، يا هندي يا صيني يا فرس وعجم، تعالوا لمصر اقتلوها انهبوها، وتصرف ابوها وهدوا الهرب، يا عرة مشايخ وشايب وشايخ، ومقلة فتاوى الامر على الاهاوي، تتاجر بدينك ومستعبدينك، وتنسى حسابك في يوم القيامة، عمايلك هتكتب في شال العمال، علامة وسودة واسود علامة، علامة وسودة واسود. مليان صديق، واللي ماسكين المشارط لاجل ما يشقوا الوريد، هم أرباب الخيانة، هم تجار العبيد، اللي كانوا بره بابك يا رسول الله بسفر، اللي وقفوا قصاد شموعك كتبهم كان أصل زفر، كلهم مش حد ناقص، نفس ليلهم نفس حلهم نفس خوفهم، هم هم كل ما نحاول نغير غمة نلقى ألف غم، من اللي دايسين فوق رقابنا واللي يحللهم عذابنا لما بتضيق الخطاب. أمتك يا طه أصبح شغلها ملو الأهام، الفديب مسعور وحاول، والنتيجة بعد حصر الضرب في الميت مساوي. هو ده عنا يا طه، إحنا مش أمة إحنا عاه، إحنا كل المغرمين بالكذب والزيف والوجاه، إحنا ناس راحوا في متاهة، إحنا ناس بتمد إيدها لأجل ما تكمل عشان، احنا امه طال عماه. طب تصدق يا رسول الله بمين؟ امتك سمحت بتصعب على اللي كافرين بالوراثه، امتك عماله تفقد كل يوم مش عضو، حاسه من اللي باعونا وباعوا حلمنا في سوق النخاس، امتك عماله تفقد كل يوم مكيال شويه، كل سهم يسيبها شاها وهي بتبيع القضيه،